كتبت شيء من هذا النوع اللي تقصد به الطرفين؟ اي. خلينا نسمعه قبل ما نروح لفقرة فضول. عندي دفتر. الله، احبها. الله يسلمك. كلش احبها. عندي دفتر بس لسامي الاصدقاء. ايه. عندي دفتر بس لسامي الاصدقاء، كان من كثر الربع ما ينطبق، مسجله كل صفحة باسم صاحب عزيز. ايه. منه قصاصه ورق ما كنت اشق. الله. وهسه من شحت مواقف الاصدقاء قمت من النص اشلعهم طبق. الله. والعمت عين بقى بطرق الجلال. ايه. ذاك ابو 200 ابو عيون الزرق. الله. وهي بلوى على الورق ما يمشي خير. لا. بيش خيط الورقة لما تنفتك. الله الله. والله لو ترهم خيط اوراقي ذيك. ايه. ما ترهم، والله لو ترهم لزقه اوراقي ذيك. ايه. بس بعد ما اريد صحبان اللزق. الله. قمت وحدي. ايه. قمت وحدي ولا شديت بخ يوم ظهري او لا بوجه الماي بخ يوم. قمت وحدي ولا شديت بخ يوم ظهري ولا بوجه الماي بخ يوم. وحق الحاصرة هالنار بخ يوم اشعلوا نار الخيم صحبان.